بألف خير ان شاء الله. ما نساوش الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اليوم جبت لكم البنات هاد الوصفة ديال، هي وصفه ديال الموز اللي هو البنان ديال الحبوب، بالنسبة للدريات اللي فيهم الحبوب في وجههم وما خلاو ما داروا ليه، ما حيدش ليهم. شراو، كتشري ليه تاخذي شي حاجة من pharmacien، والو ما كتخليه ما تستعملي. انا براسي كنت ما خليت ما درت ليه، ما حيدش ليه. تستعملت هاد الوصفة هادي ديال البنان. هاد الوصفة راه معروفة وكيديروها الناس، كيديروها جدودنا وجدواتنا والناس القدام ديال زمان، كيديروها لولادهم. كيديروا هاد الوصفة ديال البنان هادي اللي هي تشدي بنانه ولا جوج على حساب وجهك، طحنيهم في ال hachoir اختي ولا Moulinex، وشديهم وديريهم على وجهك، رطبيهم على وجهك هكا ماسك، طحنيهم بقشورهم، هي قطعيهم كما كتشوفوا. عندي البنان هنا جديد، الا كان قديم احسن. انا عندي البنان هنايا جديد، وشدوه رتبيه على وجهك وخليه تقريبا واحد 40 دقيقه، تقريبا واحد 40 دقيقة حتى لساعه. وغسلي وجهك مزيان بالماء. وكنوصي البنات اللي فيهم الحبوب ما بقاش يغسلوا في الصابون ديال الريحة. اي حاجة فيها الريحة ما كتخليش لك الحبوب يبرا لك من وجهك. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. هاد الوصفة راه زوينة بزاف وراني مجرباها، وهي جربيها اختي، ديريها المرة الاولى ومرة الثانية وتشوفي كيما كديريها. كان نهار الاخر كتلقاي وجهك كل داك الحبوب اللي في وجهك كتلقايه طفى. وبقاي تداوميها، ديريها حتى 3 المرات في الاسبوع ولا 4 المرات. هي ما ديريش داكشي اللي شاط لك وتعاودي ديري لوجهك. كل مرة طحني بنانه ولا جوج بنانات على حساب شحال بغيتي ديري لوجهك. كل مرة طحني بنانه ولا جوج بنانات، المهم على حساب وجهك شحال يقدك لوجهك. تقدري ديريها وحده كاع ديريها. المهم البنات ما تخلطوا معاه والو، ديروا البنان بوحدو، قطعوه بالقشور ديالو. هاد القشور ديالو مفيدين للحبوب. قطعية بالقشور ديالو، طحنيه مزيان ورطبي ليه على وجهك كله هكا. راه كيحيد حتى الكحوليه تحت العين، ديك الزروقيه تحت العين كتحيد، ما تبقاش لك في وجهك. رطبيه مزيان على وجهك هكا كامل، ومن بعد راه قشريه هكا، شدي قشريه بشوية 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 تقشريه، ولا شدي دوك الاوراق ديال البيضين هكا وحطيهم على وجهك، وديري المرة الاولى وديري فوق الاوراق هكا وعاودي قشريه بشوية. راه زوينة البنات، هاد الموز راه زوين الحبوب، كيخليش الحبوب، زوين الحبوب بزاف، ما كيخليش كاع الحبوب في الوجه، كيطفى لك الحبوب من وجهك. وكنشكر كاع البنات اللي متبعيني في القناة، شكرا لهم بزاف كاع المتابعين ديالي، كنشكرهم بزاف. ما تنساش اختي الا تفرجتي في الفيديو وصلتي حتى لهنا خلي لي like، ولا كنتي ما مشتركاش في القناة اشتركي وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد من القناة. راني كنحط وصفات طبيعية وامنه، يعني ما تخافي منهم حتى حاجة، الا ما فادوك ما غاديش يضروك. كما كتشوفوا البنات من بعد ما طحنت دوك البنانات هكا، علاش تشوفوا اللون ديالهم بحال هكا؟ حيت انا طحنتهم بجلوفهم. دوك الجلوف راه مهمين البنات، طحنوهم بالجلوف ديالهم، طحنتهم بجلوفهم. هنايا شوفي واحد الخطوره فيهم، عرفتي فن تبارك الله هذا الماسك. كما كتشوفوا البنات دابا غنحطو على وجهي ونخليه تقريبا واحد 40 دقيقة حتى ساعة، ونغسل وجهي بماء بارد. راه ما كيخليش الحبوب البنات، ما كيخليش الحبوب في الوجه. وهذه هي الوصفة ديالنا ديال اليوم، وكنتمنىكم تخلوا لي les likes ديالكم وشي تعليق زوين. وصافي البنات كما كتشوفوا دابا راه كدير ليها، خليها خاطره، خليها خاطره اختي باش هكا تلصق لك على وجهك ويبقى يطفى لك كاع داك الحبوب. هو البنان راه زوين، الا شديتيه بانينه مسحتي بها وجهك هكا ونشرتيها في الشمس كيبس لك داك الحبوب اللي في وجهك. وكاينه واحد الوصفة اخرى دابا نحطها معكم ان شاء الله، كتحيد حتى هي الكلف، كتحيد الكلف من الوجه والحبوب. هي ديال سميتو وصفه ديال العظم ديال اللحم ديال الحولي هكا، اي لحم، المهم اللحم ديال الغنم. كتشدي هكا داك العظم كتسوسي منو داك المخلي فيه هكا وكديري لوجهك، ما كيحيد منو الكلف والحبوب، ما كيخليش البنات. ومجرباه قسما بالله البنات، جربيه على حسابي، جربتيه مرة واحدة والله ما يبقى فيك ريحه الحبوب في وجهك. وكنشكركم بزاف، شكرا، وكنتمنىكم تجربوا الوصفة وتردوا عليا في التعليقات. انا دابا حيت بغيت نقادها على وجهي ونوريكم، ولكن دابا ما كاينش كيفاش ندير، انا كنصور عين تهزات التليفون، داكشي علاش كاينش كيفاش ندير باش نقادها. ان شاء الله نوريكم النتيجة، نوريكم النتيجة كيفاش كتخلي الوجه نقي وما كتخليش فيه الريحة ديال الحبوب ولا داك الحبوب الرقيق. كتخليو ما كتخليش ديك الزروقه اللي تحت العين، الكحوله اللي تحت العين، الزروقه حتى هي كتحيد ما كتبقاش. دابا نشكر لكم في هذه الوصفة، ما عنديش باش نوصل لكم زعما كيفاش بغيت نشكرها لكم حتى تجربوها وتردوا عليا الخبر. ان شاء الله جربوا هذه الوصفة، جربوا هذه الوصفة وردوا عليا الخبر، راه زوينة بزاف. ها هي البنات، ما ديروش معاها شي قطرة د الماء، طحنوها غير هكاك. الا بغيتي تحطي معاها شي جوج معالق ديال دانون هكا باش طحني داك البنان هكا باش يطحن لك، ديري معاه جوج معالق ديال دانون، ولا احسن ديريه بوحدو باش يعطيك نتيجة، ديك النتيجة ما يبقاش فيك الحبوب. والوصفه راه مجربه وغزاله البنات، غزاله غزاله صراحة، غزاله هاد الوصفة غزاله، قد ما شكرت لكم فيها، غزاله هاد الوصفة غزاله بزاف، زوينة وغزاله بزاف، ما كتخليش الحبوب في الوجه، ما كتخليش الحبوب في الوجه، زوينة هاد الوصفة غزاله، ما كتخليش الحبوب في الوجه. وكنشكر كاع الناس اللي كيخلوا لي تعاليق زوينين، شكرا لكم بزاف، وكنتمنى منكم تخلوا لي les likes ديالكم.